من راح يقفي السيارة؟ ريشه البطل. خلينا نصور الرمبه حتى لا يبقون بشك. هاي الرمبه شباب بنات متابعينا الغاليين، وهذا المجال وهاي السيارة. اكو جماعة يقولون فوتوشوب وكذا، ترى ما عندنا هاي الامور شباب. يلا ريشه بنات شوية رجعوا هيك شوية، عايش ايديكم. بطل ريشه. حلو يا بطل. هسه نريد وراها شنو؟ سيارتي. يلا يا بطل، عاشت ايدك. حلو. شكرا لكم شباب بنات. بعد المتابعين يقيمون هاي القفزات.